السلام عليكم ومرحبا بكم معايا من جديد. اليوم راح نخيطوا مع بعض القطعة الرابعة في تخوصو بيبي تاعنا اللي هي البوخت بيبي اللي راكم تشوفوا فيها في الفيديوهات اللي مقبل. كنا خيطنا المخدة والذرة والغلاف تاع الماطلة تاع البيرسو. دونك اللي حابة تشوف الطريقة تابع معايا الفيديو حتى الاخير وتشترك معايا في القناة اذا مازال ما اشتركتش. ودوكا نفوتوا مباشرة لطريقة العمل. انا حكمت زوج قطع تاع قماش، هذا تاع النجوم والاخر اوني. كل قطعة فيها 130 على 130. حطيتهم كونتر لبعضهم الوجه لبرا، يعني كل قطعه الوجه تاعها لبرا. ومن بعد حكمت القماش تاعي وطويته وزعاود طويته، يعني طبقت القطعتين تاوعي مع بعضهم، طبقتهم على 4. هنا تشكل عندي هذيك النقطه اللي هي المركز نتاع البيرسو تاعي. انا نحكم قلم ونعلمها، ومن بعد نرسم الدائره الخارجيه تاع البيرسو تاعي. اولا نحكم المتر، انا نقيس هنايا عندي 65 سنتيمتر. بعد واش ندير؟ في كل مرة نحط ال65 على هذاك المركز، نسقم المتر تاعي مليح كما لازم الطريقة هذه، ونعلم نقطة. ومن بعد كيف نزيد نخلي ال65 سنتيمتر هذيك في المركز، ونعلم نقطة أخرى بين كل نقطة ونقطة حوالي 4 أو 5 سنتيمتر، هكذا حتى نكمل ربع الدائرة اللي عندي. ومن بعد نتبع النقاط هذوك ونقطع القماش تاعي بهذه الطريقة، تتشكل لي الدائرة اللي هي البرسو تاعنا. دوكا نرسم الدائرة ولا نعلم الدائرة الداخلية اللي هي القاعدة تاع البرسو. نحكم من المركز تاع مقبل نقيس 35 سنتيمتر على الضلع ونعلم نقطة، وبنفس الطريقة نخلي 35 سنتيمتر هذيك في المركز ونمشي المتر تاعي، وفي كل مرة نقيس 35 سنتيمتر ونعلم نقطة حتى نكمل. ومن بعد كل نقطة نحط فوقها إيبانغل ونحكم القلم، نفتح القماش بالطريقة هذه اللي راكم تشوفوا فيها. تلقاو لي بانجل كيفاش داخل وخارج، تعلموا نقطه منا ونقطه منا بهذه الطريقه. ومن بعد تزيدوا تقلبوا على الظهر تاع القماش وتشوفوا المخرج تاع لي بانجل وتعلموا نقطه اخرى من الفوق. بيان سور هاي كاينه النقطه اللي علمتوها في البدايه، وتنحوا لي بانجل تاعكم بنفس الطريقه. تعاودوا لي بانجل الاخر، تعلموا نقطه منا ونقطه منا، وتزيدوا في الظهر تاع القماش تزيدوا تعلموا وتنحوا لي بانجل، وتواصلوا بنفس الطريقه حتى تكملوا كامل لي زيبانجل. هنا هاي ليكم النقطة تاع المركز، وهذو النقاط اللي يشكلوا الدائرة الداخلية اللي هي القاعدة تاع البرسو. حنروحوا نتبعوهم بالماشينة نخيطوهم، وبيان سور نخلو فتحة من راح ندخلو الحشو تاع القاعدة تاعنا. انا خليت حوالي 30 سنتيمتر. وهنايا بالنسبة للحشو انا حكمت زوج قطع تاع لاوات وقطعة تاع الاسفنج. الارتفاع تاع قطعة الاسفنج تاعي حوالي 4 سنتيمتر. هنا كي تقيسوا القطر تاع الدائره تاع لاوات تاعكم لازم يكون اقل من 70 سنتيمتر، حوالي 67 سنتيمتر هكذاك. وبالنسبه للطريقه كيفاش تقطعوا هذه الدوائر، تحكموا مربع طوله 70 سنتيمتر وعرضه 70 سنتيمتر، وديروا التقاطع تاع القطرين تاعو. نقطه التقاطع هذيك تحطوا فيها المتر، وكل مره تقيسوا 35 سنتيمتر وتعلموا نقطه، تقيسوا 35 سنتيمتر وتعلموا نقطه، يعني من الوسط حتى للطرف 35 حتى تشكلوا دائره وتقطعوها وتتحصلوا على الدائره نتاعكم. هنا تلاحظوا بلي كاين الدائره تاع اللاوات كبيره شويه على الدائره تاع الاسفنج بحوالي 2 سنتيمتر هكذاك، بيسك الدائره تاع الاسفنج هي اللي حتكون بيناتهم. هنا كما راكم تشوفوا نحاول اني ندخل الدائره تاعي تاع الاسفنج في داخل القاعده تاع البيرسو، طويتها بهذا الشكل ونساعف بالعقل حتى ندخلها. ومن بعد نحاول اني نسويها في داخل القماش تاعي بهذه الطريقه. ومن بعد نزيد نحكم الدائره تاع لاوات، الدائره الاولى نطويها بهذا الشكل ونزيد ندخلها فوق الاسفنجه، ونحاول اني نبسطها مليح فوق الاسفنجه تاعي ونسوي لها الاطراف تاعها بهذا الشكل. نزيد نعمل نفس الشيء من الجهه الاخرى، نطوي الدائره تاعي تاع لاوات ونزيد نحطها من الجهه الاخرى ونسويها بنفس الطريقه، ونسوي لها ثاني الجناب تاعها بحيث يكون كلش كما لازم. وهاوليك القاعده تاعي بعد ما كملتها.
دوكا ما بقى لي غير نخيط هذيك الفتحه اللي كنت خليتها، نخيطها عادي بالبرا والخيط. دوكا واش ندير، راح نخدم البراج اللي يشكلوا الارتفاع تاع البورت بيبي تاعي. واش ندير، نحط نقطه ونحط المتر عندها، نقطه تكون عند القاعده، ونحط المتر بحيث يكون عمودي على الدائره تاع القاعده، ونعلم حوالي 4 نقاط على طول المتر. انا هنا ما حبيتش نرسم خط باش ما يبانليش مع الخياطه. بهذه الطريقه النقاط اللي من بعد راح نتبعهم في الخياطه. ومن بعد من النقطه اللي رسمت منها العمود اللي فات نقيس 15 سنتيمتر ونعلم نقطه اخرى بهذه الطريقه، ونزيد نحط المتر بشكل عمودي على القاعده، ونعلم 3 أو 4 نقاط بهذه الطريقه. هنايا نقيس حوالي 4 سنتيمتر كما شفتوا. عن الحافه الخياطه ما نلحقهاش حتى الحافه، خاطر لازم نخلي مساحه وين من بعد ندخل الغيبون اللي راح نزير به البيرسو تاعي باش يطلع، باردون، نزير به البورت بيبي تاعي باش يطلعوا لي باغوا تاعها. دوكا في الخياطه نبدا نخيط، ما نبداش نخيط من الطرف، نخلي هذوك الأربعة سنتيمتر ونخيط حتى نوصل للقاعده. يعني من البرا للداخل تخلوا 4 سنتيمتر، تبداو تخيطوا حتى توصلوا للقاعده بهذه الطريقه. انا هنا كانت عندي صعوبه كبيره باش خيط بالماشينه، بيس كان القماش ديجا معمر بلي بونجولاوات. عانيت شويه مي بون خدمتها بالماشينه. هنا اللي تحب تدي فكره، العمل كامل استغرق مني 4 ساعات من البدايه للنهايه. هنا قطعت الخيط ونزيد بنفس الطريقه. العمود الاخر نروح نزيد نتبع النقاط تاوعي، بيان سور نخلو 4 سنتيمتر. انا كنت نعلم في النقاط، كنت في كل مره النقطه الاخيره هذيك نعلمها على بعد 4 سنتيمتر من الحافه باش تجيني سهله كي نجي نخيط، نلقى نقطه البدايه. انا نخيط كامل الاعمده تاوعي ونعاود نرجع لكم. دوكا نحكم قطع تاع لاواط يكون طولها 60 سنتيمتر وعرضها 30 سنتيمتر. فوالا. بعد واش ندير، نطويها على 3 بهذه الطريقه وندخلها في الجيب تاعي بهذا الشكل. نحاول اني نساعف بشويه القماش باش ما يتكورليش لاواط لداخل، نسويه بالعقل بهذه الطريقه. شوفوا كيفاش جا. اذا جاتكم لاواط طويله على الجيب عاودوا نحو ونقصوا لها في الطول. ما تنسوش باللي راح لازم تخلوه 4 سنتيمتر بعد باش تدخلوا الغيبون تاعكم. يعني الطول تاع الارتفاع تاع لاواط في داخل القماش تاعكم لازم يكون اقل من الارتفاع تاع القماش. فوالا. شوفوا المساحه اللي خليتها هنايا شويه، ثم واحد 4 سنتيمتر هكذاك بهذه الطريقه. بعد راح تخيطوا عليها، يعني راح تخيطوا على بعد 4 سنتيمتر الخياطه الاولى، والخياطه الثانيه تخيطوها على الطرف. نزيد نجيب قطعه اخرى نطويها على 3 ونحاول اني ندخلها بالعقل في الجيب هذاك ونسويها مليح. ناخذ وقتي في هذه العمليه باش تجي الخدمه متقونه. فوالا بهذه الطريقه. هذا البورت بيبي تقدروا تستعملوها مفتوحه كيما راهي هكذا كبساط يلعب فوقها البيبي كي يكبر، ولا تزيروا لها الغيبون اللي راح نركبوه فيما بعد باش تولي عندكم بورت بيبي. وهي دافيه ومليحه بزاف في فصل الشتاء. انا بنتي زادت في شهر ماي، دونك ما استعملتهاش بزاف. الشهر الاول فقط كي كان الحال شويه بارد، ومن بعد خلاص ولات سخونه عليها. مي كي يوصل يبرد الحال راح اكيد راح نستعملها، يعني نرقدها فيها راح تكون بزاف رائعه. فوالا. دوكا نبداو نخيطوا الخياطه الاولى باش نغلقوا على لاواط تاعنا. الخياطه الاولى كما قلنا تكون بعيده حوالي 4 سنتيمتر على الحافه كما راكم تشوفوا. نساعفوا بالعقل في كل مره ندخلوا لاواط ونخيطوا. انا نكمل نخيط ونرجع لكم.
شوفوا النتيجه. دوكا واش ندير، نحكم نطوي كل قطعه للداخل حوالي نصف سنتيمتر، نحطهم على بعضهم ونخيط، وندير هذه العمليه على طول الدائره تاعي، ونعاود نرجع. هاي ليك النتيجه تاع العمل بعد ما كملت. تشكلت عندي مساحه وين ندخل الغوبون تاعي. شوفوا لا فينيسيون تاع الخدمه. نجيب الغوبون تاعي، انا هنا استعملت 4 امتار. نطوي الغوبون تاعي ونركب فيه اون ايبانغل ا نوريس باش تعاوني ندخل الغوبون تاعي لداخل بهذه الطريقه. انا هنا كنت خليت فتحه، ماشي في الخياطه الاولى، في الخياطه الثانيه خليت فتحه اني ندخل الغوبون تاعي، ونبدا ندخل فيه بالعقل ونساعف، ندخل ونجبد بالعقل الغوبون حتى نكمل. فوالا كي نجبد الطرفين تاع الغوبون كيما راكم تشوفوا، نقدر نزير باش نطلع لي باغوا تاع البورت بيبي وتولي انا سميتها العش، تولي على شكل عش تاع بيبي. جات رائعه بزاف. تقدروا تستعملوها على لي دو فاس، تزيروها على الوجه اليوني ولا تاع لي زيتوال. انا هنا زيرتها اليوني من الداخل، بصح قادره نزيد نقلبها وندير لي زيتوال من الداخل. شوفوا برك نطبع هذيك لا باز ونقلبتها على الوجه الاخر بهذه الطريقه. دوكا وصلنا للنهايه تاع الفيديو. ما بقى لي غير نقول لكم ديروا لي جيم اذا عجبتكم لا فيديو، اشتركوا في القناه باش تشوفوا جديد تاعي. ان شاء الله تكون الطريقه تاعي في الشرح واضحه وتكونوا فهمتوا العمل. دوكا ما بقى لي غير نقول لكم ابقوا على خير، ونتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله. مع السلامه.